السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في شهوات عيشه فرح. نتمنى هذا الفيديو المشاهدين يلقاكم بصحه جيده وطول العمر ان شاء الله. اليوم غندير طاجين ديال اللحم مغلمي. انا غسلته ودرته في الطنجره. هاو تبارك الله فيه كيلو ونص ديال اللحم. كيلو ونص ديال الغلمي غسلته ودرته في الطنجره. غنزيد عليه كاينه البصله. غنشرد البصله، كاين القزبر ومعدنوس، كاين الابزار، كاين السكينجبير، كاين الخرقوم، كاين الثومه والملح. نشلضوا البصله، نقطعوها هكا، نقطعوها شرائح، نشلضوها رقيقه. وهاد الطاجين ديال الزيتون الحامض كيجي رائع، كيجي زوين بزاف، لذيذ، شهوه منه. نقطعوها هكا ونحاولوا نرقوها، ما نخليوهاش غليظه بزاف باش دغيا تذوب. نديروها في اللحم. غندير الابزار، معلقه صغيره ديال الابزار، سكينجبير، الخرقوم، الملح، والملح كيبقى على حسب نذوقو، ولا لقينا هو داك نخليوه، ما لقينا خاصو الملح نزيدوه، كيبقى على حسب. واللحم اللي درت كيبقى على حسب الاشخاص. نعصر الثومه، الثومه كتعطي واحد اللذه للغلمي مزيان. مع كاين اللحم كيلو ونص تتبغي الثومه. ندير الثومه كلها، درت التوابل كلهم، نزيد عليه الماء، نحاول نخلطه مزيان.
نديرو اللحم هنايا في ديك العطريه التوابل اللي درنا. الطريقه تيجي اللحم لذيذ تبارك الله. نحاولوا نديرو فيه نشرملوه فيه. نديرو كلشي الطريقه هكا نمشيو بها. وهاد العصوص نزيدو فيه من فوق. نزيدو عليه البصله. نزيدو عليه قبطه ديال الربيع. هاو تبارك الله كيفاش كيجي. ونديروه يتشرمل فوق البوطه. انا رديته فوق البوطه دابا يتشحر، ومن بعد نقليوه مزيان. غتشاهدوا معايا. ومن بعد عاد نزيدو الزيت. ما يمكنش لينا نزيدو الزيت، حيت لا زدنا الزيت العطريه ما كتشربش في اللحم، اللحم ما تيشربش العطريه. ومن بعد ملي تقلى عاد نزيدو الزيت. غتشاهدوا معنا. بعد ما تقلى نزيدو عليه الزيت نباتيه، حيت لما كان الزيت فاش نديرو في الاول ما تيخليش العطريه تشرب اللحم. ودابا زدنا عليه الزيت تبارك الله تيجي لذيذ. نحاولوا نقليوه مزيان. ودابا نسدو عليه باش يطيب. غنزيد عليها الحامض مسير. دابا طاب نخليوه يختار. نديرو عليه الزيتون. الطاجين ديالنا طاب تبارك الله كيفاش جا. جا زوين بزاف لذيذ. ديروا ليا بصيمه، وديروا ليا لايك، وديروا ليا ابوني، والله يبصم عليكم في الجنه. شكرا لكم المغاربه، شكرا للمشاهدين داخل المغرب وخارج المغرب. شكرا لكم بزاف ولا يخطيكم. طاجيننا تيجي لذيذ وتيجي زوين وتبارك الله تيجي جا رائع صراحه، يستحق التجربه. كيجي بالحامض مسير والزيتون تيجي رائع.
تغميره. ايوا المشاهدين، طاجيننا وطاب، جا لذيذ زوين. ايوا بالصحه والراحه المشاهدين. شكرا لكم داخل المغرب وخارج المغرب. بارطاجيو لي الفيديو، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. بالصحه والراحه المشاهدين، ونتمناه يعجبكم ويكون في المستوى. صراحه يستحق التجربه، انا درته بطريقتي، والطاجين تيبقى اختيار اي واحد باش ما بغى ينصبو. واللحم على حساب الاشخاص.